السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله زي ما وعدتكم هشرح معاكم مستطيل غرزة الدوائر. شرحنا الغرزة مع بعض قبل كده وشرحت المربع معاكم في فيديو سابق. أتمنى طبعا إن هو ينول إعجابكم. ولسه طبعا مربع السطر ده مكملش. السطر المفروض إن هي بيكون كله بالشكل دوت، بتكملي الدائرة زي ما احنا شايفين. المربع بتاعنا طبعا انا عارفه ان انتوا حبيتوه جدا وكلكم كنتم معجبين بيه، وزي ما وعدتكم ان احنا نشرح المستطيل باذن الله النهارده هنشرح المستطيل. شرحنا مع بعض المربع كان بعده الوان، واتفقت معاكم ان احنا نقدر نشتغل بلون او بالوان شنجان ملونه زي الخيط ده، او بالوان مختلفه يعني ببكرات مختلفه، واحنا اللي نلون المربع زي ما احنا عاوزين. واتفقنا كمان مع بعض ان المربع بتاعنا او المستطيل اللي هنشتغله مع بعض النهارده ان شاء الله هيكون المفرش كله قطعه واحده. يعني ما بتعمليش مربعات وتشبكيهم، اذا حابه انت كده مفيش مشكله تعملي مربعات وتشبكيها مع بعض. اما لو حابه تكون المفرش قطعه واحده زي ما كتير منكم طلب مني، فمربع المربع اللي كان في الفيديو اللي قبل كده والمستطيل النهارده ان شاء الله يسمح لك تعملي مفرش بقطعه واحده، بتكبري المستطيل او المربع. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط سمك متوسط السمك، لكن طبعا انتوا بتشتغلوا بالخيوط اللي حابين تشتغلوا بيها، سواء قطن او صوف او حرير او اي نوع طبعا انتوا حابين تشتغلوا بيه المفارش بتاعتكم. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء. المستطيل بتاعي بيبتدي ب15 سلسلة. ال15 سلسلة دول بيكون لي دايرتين. هلف الخيط وهدخل، هلف الخيط واخرج من الحلقة بتاعتي. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان ارتفع مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده انا كونت سلاسل البداية الخاصة بالمستطيل بتاعي. بعد ما احنا طبعا اشتغلنا زي ما احنا شايفين 15 سلسلة، هسيب منهم انا ولا هرتفع حاجة تانية ولا هعمل اي حاجة تانية غير ان احنا هنسيب 1 2 3، وفي رقم 4 هروح اشتغل 4 غرزة عمود ب2 لفة. طيب بنسيب بنشتغل العمود ب2 لفة ازاي؟ انا بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى 1 2، بقى معايا 3 حلقات. بنسيب 1 2 3 وهروح لرقم 4، بدخل الف الخيط واسحب واخرج. معايا كده على الابره كام حلقه يا بنات؟ معايا 4. 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منها. ارجع تاني 1 2، هدخل في نفس الفراغ هو الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. انا كده عندي 1 2 3 في نفس الفراغ، 4. طيب بعد ما اشتغلت 4 غرزة عمود ب2 لفة بعمل ايه؟ باخد سلسلة واحدة بس مسافة، وارجع تاني في نفس الفراغ هو بشتغل كمان 4 عمود ب2 لفة. 1، كل ده في سلسلة رقم 4. 2 3 4. زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. طيب من تحت هسيب 1 2 3، وفي رقم 4 هروح اشتغل غرزة نصف عمود. طيب بشتغل غرزة النصف عمود ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى وحلقتين. هنسيب بقى بعد السلسلة اللي اشتغلت فيها 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما 3. 1 2 3. يبقى احنا كده سيبنا 3 سلسلة، رحنا في السلسلة رقم 4 اشتغلت 4 عمود ب2 لفة، سلسلة 4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. هرجع تاني بعمل ايه؟ ما باخدش اي سلاسل، بلف الخيط مرتين 1 2، هعد بقى 1 2 3، في رقم 4 تاني برجع اكرر 4 عمود سلسلة 4 عمود ب2 لفة كده. 1، وبشتغل العمود لاخره لفتين، وبدخل في نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات علشان افنش العمود ب2 لفة بتاعي. كده 2 عمود، 3 4.
دي اول مجموعة، باخد سلسلة بعدها وارجع تاني الف الخيط مرتين، وفي نفس الفراغ بكمل 4 عمود ب2 لفة كمان. يبقى تاني مجموعة عندي 1 2 3 4. طيب يا بنات، بعد ما خلصنا الأربعة هروح فين؟ هعد 1 2 3، هدخل في رقم 3 مباشرة وهشغل غرزة منزلقة. انا كده يعني كملت الوش ده، الجنب ده محتاجة اشتغل على الجنب التاني كمان من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، ما برتفعش اي ارتفاع، بس هروح داخل الفراغ اللي احنا اشتغلنا فيه المجموعات كل اللي هي المجموعتين دول، واشتغل فيه كمان مجموعتين، يعني 4 عمود سلسلة، 4 عمود ب2 لفة، 1 2 لفة، بدخل في نفس الفراغ هو بس من الاتجاه التاني، واشتغل 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. بس كده؟ لا لسه، سلسلة وتاني في نفس الفراغ بلف الخيط على الإبرة مرتين وادخل اشتغل كمان 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. ما باخدش اي سلاسل هنا بقى، هسيب من تحت زي ما كنت الناحية التانية بسيب 3 سلاسل، سبتهم والف الخيط على الإبرة فوق النصف عمود، نفس المكان اللي فيه النصف عمود بدخل في نفس الفراغ واشغل نصف عمود بالظبط زيه تماما زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد كده بعمل ايه؟ انا ما باخدش اي سلاسل يا بنات، هروح فين؟ هروح اشتغل في الفراغ اللي كان نفس الفراغ اللي كان فيه 4 عمود سلسلة، 4 عمود بشتغل فيه تاني، بس نلف الخيط مرتين، 1 2، بشتغل فيه تاني من الجهة المقابلة نفس العدد، 4 عمود ب2 لفة سلسلة، 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. سلسلة كمان 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. ما باخدش اي سلاسل زي ما احنا شايفين كده، كونا ايه؟ دايرتين. هسيب بقى 1 2، احنا كده فين اول سلسلة؟ 1 2 رقم 3 هدخل فيها هي اللي احنا كنا بادئين من عندها اهي، واعمل غرزة منزلقة بالشكل دوت. خلصت السطر الاول بتاعي وكونت ايه؟ دايرتين زي ما احنا شايفين الدوائر بتاعتي دي. طيب ازاي بقى هبتدي اشتغل السطر الجديد عندي؟ من نفس المكان اللي انا واقفه فيه هرتفع سلسله، وبما اني طبعا شغاله بخيوط ملونه اساسا فانا مش محتاجه اغير اللون، لكن لو حابين تعرفوا طريقه تغيير اللون هتشوفوا الطريقه طبعا اللي كانت في المربع اللي فات. هرتفع سلسله واحده بس، وهي دي مش مجرد ارتفاع ولا اي حاجه، دي بس مجرد حاجه تسند لي الغرزه اللي احنا هنشتغلها، وهي غرزه نصف عمود في الفراغ ده. هلف الخيط وهدخل في نفس الفراغ اشتغل غرزه نصف عمود واحده. طيب بعد ما اشتغلت غرزة النصف عمود هبتدي بقى اكون بعض المجموعات مع بعضها. انا بعد ما اشتغلت النصف عمود هنا هرتفع كام سلسلة؟ 3، 1 2 3. المجموعة الاولى اللي هي الاربع اعمدة الاولى دول انا هشتغلهم مع بعض في غرزة واحدة من فوق، لكن هشتغلهم ب4 عمود ب2 لفة بس خلفي المرة دي. يعني بلف الخيط 1 2 خلفي، يعني ايه؟ يعني بشتغل من خلف الشغل، لو من امام الشغل يبقى من هنا، لو بالطريقه الطبيعيه بشتغل تحت حرف الفي. احنا هنشتغل خلفي، يعني باجي من خلف الشغل. العمود الاول اللي هشتغل عليه اهو قبله فراغ وبعده فراغ، من خلف الشغل باجي بالشكل ده، بدخل في الفراغ اللي قبل العمود ادفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، كده انا بقيت خلف الشغل. هلف الخيط واخرج من تحته، هلف الخيط واخرج من حلقتين،
هرجع الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. الحلقه الاخيره انا مش هخرجها دلوقتي، هسيبها معايا على الابره بالاضافه للحلقه الاساسيه. ارجع تاني الف الخيط 1 2، العمود اللي بعده من الخلف بدخل في الفراغ اللي قبله ادفعه هو للخلف تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط واسحب بالشكل ده من تحته. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول. اتبقت معايا الحلقه الاساسيه بتاعه العمود اللي هي الاخيره، بخليها معايا على الابره. تالت عمود ب2 لفه هشتغله لغايه نصه وخلفي، ما ننساش طبعا ان هو اعمده خلفيه. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاساس الحلقه الاخيره على الابره. رابع عمود في المجموعه دي والاخير. كده بعد ما خلصت الاربعه عمود ب2 لفه خلفي، معايا على الابره كام؟ الحلقه الاساسيه اللي كانت طبعا بتمسك لي السلاسل، واربع حلقات يعني 5. هلف الخيط واخرج من ال5 واقفلهم بسلسله، وبالاضافه لكده كمان بشتغل كمان 3 سلسله، 1 2 3. هيقابلني ايه يا بنات؟ شايفين السلسله اللي كنت باخدها تحت؟ هلف الخيط على الابره مره واحده وهدخل اشتغل من تحتها كده غرزه نصف عمود. الف الخيط واسحب، معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من الثلاثه مع بعض. طيب هنا عندي في المكان دوت شكل رقم ال7 صح؟ المكان ده مش زاويه، المكان ده اللي احنا اشتغلناه في البدايه هو هيكون زاويه، هتكون الزاويه دي اللي على اليسار، وهنا هيكون الاربع اعمده دول اللي هم مقابلين ليهم هيكونوا زاويه على اليمين. لكن المكان ده هيكون منتصف المستطيل من الجهه دي ومن الجهه دي، يعني ال7 دي وال8 دي. هنشتغلهم ازاي؟ لو انتوا تابعتوا معايا حلقه المربع، كنا المكان اللي بيكون بشكل ال7 ده كنا بنضم فيه المجموعه الاربعه دول والاربعه دول مع بعض، وبتجاهل السلسله والنصف عمود والسلسله. طيب قبل ما بنشتغل بعد النصف عمود باخد 1 2 3 سلسله، وبروح بقى اضم الاربعه دول 1 2 3 4، والاربعه اللي على اليسار 1 2 3 4 مع بعض في حلقه واحده من فوق، وكلهم بتكون اعمده خلفيه. طيب السلسله والنصف عمود والسلسله بتجاهلهم تماما. هلف الخيط بقى على الابره مرتين، 1 2، وهاجي من الخلف اشتغل اول 4 عمود، 1، اخلي الحلقه الاخيره لاني بضمهم كلهم في حلقه واحده من فوق، 2، 3، 4. ومش هنقف عند ال4. انا كده اخدت 4. هسيب بقى السلسله ونصف عمود وسلسله، والف الخيط مرتين، وهدخل على الاربعه اللي بعدهم اخدهم معايا. كده رقم 5 6 7 8. اصبح كده معايا 8 حلقات على الابره بالاضافه للحلقه الاساسيه، يبقوا 9. هلف الخيط وهخرج من ال9 كلهم مع بعض. بعد كده هقفل بسلسله، وبعد طبعا السلسله باخد 3 سلاسل مسافه 1 2 3. وهروح فين يا بنات؟ بعد العمود الاخير دوت اللي اخدته هلاقي سلسله هروح اشتغل فوقيها غرزه نصف عمود، 1 هاف دبل كروشيه. يبقى انا اشتغلت كده، اعوذ بالله من كلمه انا، اشتغلت عندي هنا زاويه، اشتغلت بعد كده المكان اللي بيجمع ما بين الاربعه دول والاربعه دول. هرجع تاني 3 سلسله، 1 2 3، وهلاقي ايه يا بنات؟ هلاقي اول 4 عمود في المكان ده، الزاويه دي، يعني هنا مكان زاويه. هشتغل الاربعه دول مع بعض، 1 2 3 4. خدنا الأربعة مع بعض، معايا 5 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم كده، 1 2 3 4 5. هقفل بسلسلة، وبعدهم 1 2 3 سلسلة،
شايفين المكان اللي هو في المنتصف ده ما بين الاربعة عمود دول والاربعة عمود دول؟ هلف الخيط على الابرة مرة واحدة وهروح في المكان ده في المنتصف كده هشغل غرزة نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه. يبقى احنا عملنا ايه يا بنات؟ بصوا بقى، عملت زاوية، جمعت المكان ده بدائرة، نص دائرة، طبعا هو نص دائرة لسه، بنص دائرة هنا في المكان ده، ورجعت عملت زاوية اللي هي الزاوية التانية. هرجع 3 سلسلة، 1 2 3، وهعمل ايه بقى؟ نفس اللي عملته في الاتجاه ده بعمله في الاتجاه ده. هاخد الاربعة دول مع بعض اهو. بصوا السلاسل اللي في المنتصف دي مكان النصف عمود على فكرة، ما باخدهاش. باجي هنا 1 2 3 4 هاخدهم مع بعض بنفس الطريقة اللي عملناها هنا، وارجع 3 سلسلة وبعمل هنا نصف عمود، ارجع 3 سلسلة وباخد الاربعة دول مع الاربعة دول وبتجاهل السلسلة والنصف عمود وسلسلة، وبكرر نفس اللي احنا عملناه لغاية ما بوصل لمكان النصف عمود. هكمل وارجع لكم نشوف السطر الجديد نشتغله مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بيكون خلاص المستطيل بتاعي اتكون واحنا في السطر رقم 2. طيب بنقفله ازاي؟ انا بعد ما خلصت المجموعة الاخيرة اللي كانت الزاوية رقم 4، ارتفعت سلسلة قفلت بيها الاربعة عمود دول، وبعديه سلسلة كمان، يعني سلسلة وبعديهم 3 سلاسل. هنروح بقى لمكان النصف عمود اللي اشتغلناه في بداية السطر عندنا خالص، تحت حرف الفي بدخل وبسحب الخيط منه من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. فوق النصف عمود بشتغل كمان نصف عمود، يعني هرتفع سلسلة واحدة بس وهلف، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان غرزة نصف عمود. كده احنا اشتغلنا في نفس الفراغ غرزة نصف عمود. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ برتفع سلسلة واحدة بس وهروح فين؟ هسيب بقى، شايفين المكان اللي بيجمع لي الغرزة دي، السلسلة اللي كنت بعملها فوق الاربعة عمود باتنين لفة، الغرزة السلسلة الواحدة اللي كان بيبقى قبلها طبعا 3 سلسلة والاربعة عمود جمعناهم مع بعض في حلقة واحدة وبعديهم 3 سلسلة، ماليش علاقة بالسلاسل دي ولا السلاسل دي، انا عاوزة قمة الزاوية بتاعتي اللي هو مكان السلسلة اللي كنا بنشتغلها. داخل القمة دي او داخل السلسلة دي هشتغل 3 مرات، كل مرة فيها 4 عمود ب2 لفة، وكل ده داخل نفس الفراغ. اخدنا سلسلة، بلف الخيط بقى 1 2، وهاجي هنا فوق غرزة الكلاستر بتاعتي اللي فيها 4 عمود واشتغل 1. المرة دي بشتغل داخل الفراغ وبشتغل العمود لغاية اخره. 2 في نفس الفراغ، عمود ب2 لفة. شغلي كله بيكون بسلاسل وبالنصف عمود والعمود ب2 لفة كده. 1 2 3 4. دي اول مجموعة اشتغلتها فيها 4 عمود ب2 لفة. بعد كل مجموعة سلسلة هرجع تاني 4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ هو 1 2 3 4. كده المجموعة التانية باخد سلسلة وتاني في نفس الفراغ كمان مجموعة فيها 4 عمود ب2 لفة. يبقى 3 مرات بشتغل في الزوايا الأربعة. الزوايا الأربعة بشتغل فيها كم مرة يا بنات؟ 3 مرات. فين الزوايا الأربعة؟ اللي هي غرزة الكلاستر دي وغرزة الكلاستر دي ودي ودي. ده كده بنكمل 1 2 3 4. كده بكون كملت الأعمدة بتاعتي ال12 فوق الزاوية الأولى اهي. ولما كملتهم طبعا كملوا لي دايرة، لأن تحت كانت نص الدائرة وفوق هنا كملنا الدائرة كاملة. بعد ما خلصت باخد سلسلة واحدة بس فوق غرزة النصف عمود، بروح اشتغل غرزة نصف عمود زيها. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ هيقابلني بقى المكان هنا مش زاوية، الزاوية اهي، المكان اللي كان فيه 8 غرزة عمود ب2 لفة في حلقة واحدة من فوق. في الفراغ ده هشتغل مرتين. يعني ايه مرتين؟ احنا هنا قلنا 3 مرات، المرة الواحدة كان فيها 4 عمود ب2 لفة، هنا هشتغل مرتين بس. المكان اللي بيكون شكل السبعة دوت من تحت اهو بيضم لي المجموعة كلها ل8. فوق الفراغ اللي بيضم ال8 هشتغل مرتين، كل مرة فيها 4 عمود ب2 لفة. قبلهم باخد سلسلة وبروح اشتغل 1 فوق الفراغ اللي بيضم لي الأعمدة كلها مع بعض. 1 2
3 4. بس كده يا بنات؟ لا لسه. باخد سلسلة واروح اكمل المجموعة التانية فيها 4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ بردك هو. يبقى كده 1 2 3 4. كده بنكون خلصنا الدائرة بتاعتنا اللي في الفراغ ده. وزي ما اتفقنا مع بعض لان هي اساسيات، وهنبتدي بعد كده نكرر السطور يا بنات. المكان اللي فيه الزاوية نفسها اهي، دي بشتغل فيها 3 مرات، كل مرة فيها 4 عمود ب2 لفة، وبعد كل مرة فيهم سلسلة. بعد ما خلصت المجموعتين هاخد سلسلة واروح فوق غرزة النصف عمود واشتغل غرزة نصف عمود زيها. طيب بعد ما خلصنا هنا عندنا زاوية تانية، الزاوية اللي هي ايه على اليسار، سلسلة مسافة وبروح بقى فوق الزاوية بنكون فيها زي ما كونا في اول زاوية بالظبط، بكون فيها 3 مرات، كل مرة فيها 4 عمود ب2 لفة. كده 1 فوق السلسلة اللي فوقيها اهي، فوق السلسلة اللي بتضم ال4 أعمدة مع بعض، 1 2 3 4 سلسلة عفوا، بروح اشتغل في نفس الفراغ كمان مرة فيها 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4 سلسلة، والمرة الثالثة الأخيرة في نفس الفراغ، 1 2 3 4. كده خلصت الزاوية بتاعتي. باخد سلسلة، هلاقي غرزة النصف عمود، وطبعا بيبقى يكون قبلها 3 سلاسل ماليش علاقة بيها. فوق غرزة النصف عمود نفسها بدخل في الفراغ تحت حرف الفي واشغل غرزة نصف عمود زيها بالظبط زي ما احنا شايفين. بصوا المستطيل ابتدى بقى يبان معانا اكتر، كل ما هترتفعي مجموعة من السطور بيبان معاكي اكتر. وطبعا السطر اللي بتشتغليه بشكل خلفي بيديكي شكل البروز دوت او الشكل الفراغ اللي داخلي ده زي ما احنا شايفين. تاني هرجع اكرر، هنا هتقابلني بقى الزاوية رقم 3، نفس اللي عملته في الزاوية دي. باخد سلسلة واروح فوق السلسلة اللي فوق الزاوية دي اللي بتضملي او بتجمعلي ال4 عمود ب2 لفة، اشتغل 3 مرات. يعني انا خدت سلسلة، هشتغل بقى فوق السلسلة دي 4 عمود ب2 لفة، بعديهم سلسلة تاني 4 عمود ب2 لفة، بعديهم سلسلة تالت 4 عمود ب2 لفة، وبعديهم سلسلة، وبروح فوق غرزة النصف عمود بشتغل نصف عمود. برجع المكان ده اللي بيضملي ال8 دول مع بعض، باخد بعد النصف عمود سلسلة واروح فوق الفراغ ده اشتغل مرتين، يعني 4 عمود سلسلة 4 عمود ب2 لفة، بعديهم باخد سلسلة وبروح اشتغل نصف عمود فوق النصف عمود. والزاوية بكررها زي بقية الزوايا ال4. هكمل بقى السطر بتاعي زي ما احنا شايفين وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما خلصت طبعا الزاوية الأخيرة بتاعتي واخدت بعدها سلسلة. هروح فوق غرزة النصف عمود العمود الأولى اللي عملناها وهشغل غرزة منزلقة بالشكل كده. خلاص السطر التاني من المستطيل بتاعي اتكون، وزي ما احنا شايفين كل ما بنزيد فيه عدد سطور بتبان الدوائر معايا بشكل جميل جدا ومميز. في المربع طبعا احنا ما بانش معانا الدوائر غير في المجموعة طبعا اللي هو السطر رقم 3 و4 مع بعض، وبعد كده 5 و6 بردك هيكونوا لي دائرة زي المجموعة دي زي ما احنا شايفين. لكن في المستطيل الدوائر بتاعتي بتتكون من السطر الأول بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه؟ انا مش هشتغل في المكان ده خالص، المكان اللي فيه نصف عمود هنا دوت يعني بيمثل لي مكان كأني فيه رقم 7 اللي هو زي المكان دوت اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي، فمش هينفع اشتغل فيه. همشي بمنزلقة على السلسلة، وكمان الاربع اعمدة الاولى همشي من تحت حرف الفي بمنزلقة كده 2 3 4
5 لغاية ما اوصل للسلسلة دي 6 غرزة منزلقة. طيب انا هنا هبتدي بقى السطر الجديد بتاعي. انا عايزة ابتدي من عند الزاوية دي. الزاوية بتاعتي بتكون فوق الاربع اعمدة اللي في المنتصف دول، يعني الاربعة اللي على اليمين والاربعة اللي على اليسار بيكون المجموع الاربعة دي مع هنا مع الاربعة دول، والاربعة دول مع الاربعة دول. اما الزاوية بتاعتي هي المنتصف ده بالظبط. طيب هنا بقى هنرتفع سلسلة واحدة بس، وهشتغل غرزة نصف عمود في نفس الفراغ. بعد كده هرتفع 1 2 3. وفاكرين اللي كنا بنعمله في السطر اللي قبل اللي فات هو اللي هكرره. هشتغل على الاربع اعمدة دول 4 اعمدة ب2 لفة لغاية نصهم، بس بشكل خلفي. 1 2، وهضمهم كلهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق من الخلف كده. 1، نخلي الحلقة الأخيرة 2، وطبعا بخلي الحلقة الأخيرة 3، 4. معايا 5 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم 1 2 3 4 5، والف الخيط واعمل سلسلة، وبعدهم باخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3. غرزة النصف عمود بيكون فوقيها غرزة غرزة السلسلة دي بيكون فوقيها غرزة نصف عمود. الفراغ اللي بعد الأعمدة الأربعة اللي فيه السلسلة بشغل فوقيه غرزة نصف عمود. هرجع تاني بقى هكون 3 سلسلة 1 2 3، وبعد ال3 سلسلة هلاقي ايه الشكل ده. عندي 4 عمود نصف هنا غرزة النصف عمود وقبلها سلسلة وبعدها سلسلة، وعندي 4 عمود من المجموعة هنا. احنا كان عندنا مجموعتين، هاخد المجموعة الأولى دي مع المجموعة دي. احنا قلنا المكان اللي بيكون فيه شكل رقم السبعة، شكل السبعة أو الفي ده، باخد المجموعة دي مع المجموعة دي وبتجاهل السلسلة والنصف عمود والسلسلة. قبلهم 3 سلسلة بعدهم 3 سلسلة، وكلهم أعمدة خلفية. ال8 بيكونوا أعمدة خلفية. السطر ده كله خلفي كده. 1 2، خلي الحلقة الأخيرة لأن بنضم ال8 أعمدة مع بعض. 3 4. السلسلة ونصف عمود وسلسلة بنتجاهلهم وأروح للأربعة اللي بعديهم كده. ده رقم 5 بالنسبة لي. 6 7 8، والأخير في المجموعة اللي معايا دي. معايا كده على الإبرة 1 2 3 4 5 6 7 8، دول الأعمدة والحلقة الأساسية يبقوا 9. هلف الخيط وأخرج منهم كلهم وحلقة فوقيهم سلسلة واحدة، بعديهم 3 سلسلة 1 2 3. هيقابلني السلسلة اللي بعدهم بروح أشتغل فيها غرزة نصف عمود. طيب كده احنا أخدنا الأربعة اللي على اليسار من الزاوية مع الأربعة اللي هم بياخدوا لي نص حرف الفي ده. بقالي كده 4 هنا و4 اللي هم أول 4 عمود في الزاوية التانية. بناخد 3 سلسلة 1 2 3. ما ننساش قبل الشغل وبعد الشغل في السطر ده هاخد الأربعة دول مع الأربعة دول وبتجاهل السلسلة ونصف عمود والسلسلة. 1 2 3 4. بتجاهل دول وبروح للأربعة اللي بعديهم. 5 6 7 8. 9 حلقات معانا. بلف الخيط واخرج منهم وسلسلة بقفلهم بيها و3 سلاسل 1 2 3. السلسلة اللي بعدهم بعمل فيها غرزة نصف عمود من تحت السلسلة. نرجع تاني. هتقابلني بقى الأربع أعمدة دول بكون فيهم تاني زي ما كنت بكون هنا
4 غرزة عمود ب2 لفة مع بعض، وبتكون الزاوية التانية بتاعتي. برتفع 1 2 3 وباخد ال4 دول مع بعض، 1 2 3 4 5 حلقات بلف الخيط واخرج منهم، نقفلهم بسلسلة وناخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3 فوق السلسلة بعمل نصف عمود وارجع 1 2 3. هيقابلني هنا بردك شكل حرف الفي عفوا. باخد عفوا باخد ال4 دول مع ال4 دول وبتجاهل السلسلة نصف عمود سلسلة. بعتذر يا بنات بس والله انتوا عارفين حساسية في الشتاء. بس باخد دول مع دول وبتجاهل طبعا السلسلة ونصف عمود سلسلة، وبعد كده باخد 3 سلسلة، يعني بقفلهم كلهم مع بعض ال8 وباخد 3 سلسلة بعدهم وبقفل بغرزة نصف عمود في السلسلة دي، وارجع اكرر تاني بنفس الطريقة على الجهة المقابلة، نفس اللي احنا عملناه مع الجهة دي بكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نشوف السطر الجديد مع بعض شكله ايه. رجعت لكم تاني واحنا كده في نهاية السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين، خلصنا السطر بنفس الطريقة اللي كملناها مع بعض. المكان اللي كان هنا طبعا اللي احنا مشينا فيه بمنزلقة كان نصه اهو، والنص التاني احنا طبعا المكان اللي بيكون شكل حرف الفي او رقم ال7 بنضمهم كلهم مع بعض وبقفلهم بسلسلة وباخد 3 سلسلة، 1 2 3. اول مكان اشتغلت فيه كان غرزة النصف عمود دي، بدخل تحت حرف الفي ليها وبقفل بغرزة منزلقة. طيب نفس المكان اللي انا واقفه فيه انا مش محتاجه ان انا امشي بمنزلقه، هرتفع سلسله واشتغل غرزه نصف عمود في نفس الفراغ وارجع تاني اكرر السطر اللي قبل اللي فات يا بنات. فاكرينه ده المكان اللي فيه الزاويه اللي هشتغل فيها الاولى فوق المكان اللي فيه 4 عمود مع بعض، باخد السلسله دي واشتغل فيها 3 مرات، 4 عمود ب2 لفه سلسله، 4 عمود ب2 لفه سلسله، 4 عمود ب2 لفه سلسله، وبروح اعمل نصف عمود فوق النصف عمود. طيب بناخد سلسله واروح بقى فوق الغرزة بتاعتي او الزاوية بتاعتي، بشتغل 1 2 3 4 سلسلة، نروح نعمل المجموعة التانية في نفس الفراغ، 4 كمان عمود ب2 لفة، 1 2 3 4 سلسلة، المجموعة رقم 3 والأخيرة في نفس الفراغ، 1 2 3 4. بعد ما خلصت 3 مرات كل مرة فيها 4 عمود ب2 لفة، باخد سلسلة وفوق غرزة النصف عمود بلف الخيط على الإبرة، وفوق الغرزة بتاعت النصف عمود بعمل نصف عمود زيها بالظبط، 1 هاف دبل كروشيه فوق الهاف دبل كروشيه اللي تحت. طيب بالشكل دوت احنا جينا للمكان. بصوا بقى انا عندي تحت كان في مكان واحد بس في السطر اللي قبل اللي فات ده، كان في مكان واحد بس بيضم لي 8 عمود بلفة، هنا هلاقي عندي 8 وهنا هلاقي عندي 8. فاكرين كنا بنشتغل فوق ال8 دول كام في الفراغ اللي فوقيهم؟ كنت بشتغل مرتين، في الزوايا بشتغل 3 مرات، لكن في الفراغ اللي فيه حرف الفي بشتغل مرتين. يعني ايه مرتين يا رندا؟ يعني بشتغل سلسلة وداخل الفراغ ده هشتغل 4 عمود ب2 لفة بعدهم سلسلة، وكمان مرة اللي هي المرة التانية 4 عمود ب2 لفة وبعدهم سلسلة، وهروح فوق النصف عمود بشغل نصف عمود وبعد كده سلسلة، 4 عمود ب2 لفة سلسلة، 4 عمود ب2 لفة تاني في نفس الفراغ سلسلة، وبعد كده فوق النصف عمود نصف عمود. والزاوية هي اللي انا عملته هنا بكرره في الزوايا الاربعة. فوق الزاوية فوق السلسلة بتاعت الزاوية بشتغل 4 عمود سلسلة 4 عمود سلسلة 4 عمود وبعضهم وقبلهم طبعا في سلسلة، وفوق النصف عمود بشغل نصف عمود زيها بالظبط. بكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة، والسطر اللي بعده بيكون تكرار للسطر اللي قبله، وهم السطرين اللي بنكملهم
بنكررهم هم السطر رقم 2 و3 2 و3 2 و3 لغايه ما توصلي المقاس المستطيل بتاعك اللي انت حباه. زي ما احنا شايفين تتكون عندك مستطيل بغرزه الدوائر او بمجموعه من الدوائر. لو اشتغلتيه بلون ساده حلو، لو اشتغلتيه بخيوط شنجار بتكون جميله، لو اشتغلتيه بخيوط ملونه وانت طبعا بتقسمي السطور معاكي زي ما انت حابه، كله بيكون شكله حلو وجميل. السطر اللي جاي يا بنات ما ننساش ان احنا طبعا بنشتغله بغرزة العمود ب2 لفة الخلفية. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، والوعد طبعا نفذناه مع بعض ان احنا نعمل المستطيل والمربع، بالاضافة طبعا ان احنا شرحنا قبل كده طبعا غرزة الدوائر بشخصها. وبكده يكون مش ناقصنا حاجة سواء الغرزة او المستطيل او المربع. اتمنى يا رب ان التلاتة يكونوا سهلين عليكم وانهم ينولوا اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.